السلام عليكم البنات، كي دايرين؟ بخير؟ لاباس عليكم؟ كنتمنى ان شاء الله تكونوا بخير وعلى خير وتكونوا في احسن الاحوال وانتم كتشوفوا هاد la vidéo. المهم البنات، بديت معكم البنات من هاد العشيوه الرائعه، تبارك الله ما شاء الله، الحمد لله، اللهم اديمها نعمه واحفظها من الزوال. هنا البنات تتمة ديال العراضات، تبارك الله، من جا خويا والعائلة كتكبر بينا، الله يكبر بها ويعطيها كل ما كتمنى. تبارك الله ما شاء الله، ما كايناش شي وحده في بنات خالاتي ولا خالاتي اللي ما عرضتش على خويا وكبرت به، الله يكبر بهم. هنا البنات راني كنت جينا من التسافيره، صافي رجعت البنات انا هنا للخدمه، وكانت خالتي تبارك الله عرضت عليهم الغدا ودارت لهم واحد الغدا هماوي، ولكن ما كنتش البنات باش نصور. الله يعطيها صحيحتها ويعطيه ليها في الجنه. ودرنا البنات ال goûter، هنا درنا البنات ال goûter، نسيت ما صورتوش لكم. وفي العشاء ولاد خالتي داروا لخويا وداروا ليه عراضه ديالهم، باقي نتا صغار، الله يسهل عليهم، كبروا به وفرحوا به. وتبارك الله ما شاء الله البنات جابوا لنا هذا البلاطو الكبير اللي فيه البنات هاد الماكلة ديال يمكن سوريا، حيت البنات فيه هذا الفلافل السورية، كما كتعرفوا الفلافل معروفين. وداروا البنات هذاك الحمص، هذاك الطحينه، والبنات تما واحد الخيزو مشرمل ما عرفت شنو، داك les épices ديالهم رائعين، وواحد الزعلوك البنات مزيان بالكركاع كما كتشوفوا. هاد الطبق تبارك الله ما شاء الله كبير البنات، راه ما عطيش التصوير حقه. بنت خالتي الله يعطيها صحيحتها دارت la soupe بالحوت، هذاك البنات ورق العنب معمر. هنا البنات تبارك الله ما شاء الله الكفتة ديال البكري مشويه، وهنا البنات الكبده. المهم تبارك الله خسروا الحمد لله، الله يعطيهم الخير والله يعطي لهم في الجنه، ويا ربي تسهل عليهم، يا ربي تسهل عليهم وتعطيهم كل ما كتمناو. كبروا بينا خالاتي كاملين، كل وحده البنات عرضت علينا ودارت لينا واحد العراضه. الصراحة انا ما كنتش كنحضر في الغداوات حيت البنات صافي بديت الخدمه، كنت واخده 10 ايام، صافي هنا رجعت مع الدار وداك الشيء. في ال week-end كنت حضرت البنات العراضه ديال مرت خويا حيت كانت جات بال week-end، ومن بعد وسط الاسبوع صافي غير كنجي من الخدمة وكنطرقهم. تبارك الله كبروا بينا، تبارك الله داروا البنات، لقى الخير غير موجود مشتت الحمد لله. الكفتة مشوية والكبده البنات شوها لينا كما كتشوفوا، داو كلشي داكشي البنات تقداو وداو عند داك السيد اللي كيشوي شوا ليهم، وجابوه باقي سخون بالالومنيوم ومع ديك la soupe ومع هاد ال plat الكبير. البنات راه ما عطياش الكاميرا حقه، تبارك الله، الله يكبر بهم. كما قلت لكم البنات جابوا الصوصات مشوي، الكبده البنات ديال البكري مشويه، الطيحان والقلب مشويين البنات، وهذا و la soupe والعيش. ما نقولش لكم شكرا لهم بزاف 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 البنات، مهما قلت ما غاديش نقدر نوفيهم حقهم، الله يعطيهم صحيحتهم البنات. وهنا من بعد ما جيت للدار غنشارك معكم البنات الهدايا، واخا ما شاركتش معكم كلشي الهدايا اللي جاب خويا، الله يعطيه الخير والله يعطيه صحيحته. جاب لي البنات هاد la marque Moulinex كما كتعرفوا، made in France، كما كتعرفوا راه الماركة معروفة تبارك الله زوينه، فيها الكاس البنات ديال الدجاج وثقيل وكطحني ديري فيه حتى les glaçons، راه تما ديري البنات الكاس فيه الثلج، يعني ما تخافيش منه. وهذيك ال hachoir هذا الرسمي اللي كتما البنات الربيع والقزبور، صراحة زوينه، والكاس ديالها ثقيل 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 ما نقولش لكم. وقلت نشارك معكم البنات تبارك الله. هنا راه الكتالوج ديالها، راه الكتاب هنا راه كنا حليتها، ولكن باقي البنات ما جربتهاش، انا غير قلت نخليها مجموعة باش نشارك معكم البنات الهدايا. ومهم وكنقول لخالاتي كاملين شكرا لكم بزاف، كبرتوا بينا الله يكبر بكم، الله يعطيكم حتى يغنيكم، والله يفرحكم في وليداتكم يا ربي. بنات خالتي ما كاينش البنات شي واحد اللي ما كبرش بينا وما عيطش علينا. الصراحة عندي ثلاثة خوالاتي هنا وعندي جوج بنات خالاتي مزوجين، كلهم عرضوا، يعني كتاكل كيكونوا كيتغداو، ما كنكونش حاضره معاهم، كيكونوا كيتغداو وكيكونوا معروضين، جا واحد اخر كيعرض عليهم الغدا عاوتاني الغدا، كيتغداو يديروا ال goûter وكيتعشاو. يعني الحمد لله زعما العائلة لهلا يخطيها علينا ولهلا يخطي علينا الحباب الا كانوا بحال زعما بحال هكا. الله يخلي اللامه ديالنا ديما مجموعة، والله يفرحهم يا ربي حتى هما في وليداتهم. صافي هنا كنوريكم البنات هاد ال Moulinex تبارك الله من زعما الماركات المعروفين، زوينة البنات، عندها داك الرجلين اللي فيهم السيليكون اللي ما كتبقاش ال Moulinex تزعزع، تبارك الله زوينة البنات هذه. صافي دابا الواحد ينسى ال Moulinex، ماشي بحال داكشي اللي كنشريوه، الصراحة ما كيصدقش. هنا وهنا الكاس ديالها البنات راه ثقيل ثقيل ديال الزجاج، وراه صالح حتى les glaçons، زعما ما تخافيش منه، زعما باش زعما ديري فيه زعما les capsules تاع الثلج. صراحة زوين، qualité ديالو زوينه. شكرا لك اخويا، الله يجازيك بخير. شكرا لهلا يخطيك عليا، لهلا يخطي علينا العائلة والحباب كما قلت لكم. صافي البنات، هذه هي المونينيكس. اول حاجة زعما شاركتها معكم هي هاد المونينيكس. تما البنات واحد الخنشه كبيرة ديال الدواء، يعني ما غاديش نشارك معكم الدواء تما البنات مخلط، ما غنشاركش معكم الدواء حيت البنات راكم عارفين ما نقدرش نشارك الدواء حيت تقدر يجيني عليه حقوق الطبع. هي هاد ال sachet ديال pharmacie، هذه كلها البنات فيها الدواء مخلط ديال سميتو. وهنا البنات واحد الملابس الداخلية كان جابتهم لي مرت خويا تما مخشين تما، ما بغيتش البنات نوري، المهم راكم عارفين. والدواء هنا البنات راه ما غنشاركوش معكم كما قلت لكم باش ما تجينيش عليه حقوق الطبع. خنشه ديال الدواء. شكرا شكرا، الله يشافي ويعافي الجميع. صافي هنايا البنات عندي هاد البيجامه تاهي جابتها ليا مرت خويا، شكرا ليها، الله يكبر بها والله يعطيها الخير، شكرا ليها بزاف، ان شاء الله ردها لها في ساعة الخير. ال qualité ديالها زوينة وقطن البنات ديال هاد الوقيته في هاد اللون، السروال ديال زعما في داك الزواق زعما زوين. وهذه واحد السنيسله البنات حتى هي زعما ال qualité ديالها زوينه، ما كتبيضش، كتبقى بحال هكا صفرا، فيها سميتي عايشه مع داك القليب. شكرا الحبيبة ديالي سميره، شكرا لله يخطيك، بارك الله فيك، شكرا لك بزاف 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 من القلب. صافي هنا البنات راه حنا حتى حلينا داك السقاط، راكم عارفين كلينا شحال من حاجة تكلات، حيت البنات كنت صغير كنجي من الخدمة وكنمشي عند خويا وكيكونوا معروضين، كيقول لي ملي تخرجي من الخدمة زعما اجي، يعني كنت كندير معاهم ال goûter وكنتعشى. يعني هاد زعما هاد les cadeaux ما حليتهمش معكم البنات في البلاصه، يعني كانت كنمشي وهذا يعني شحال من حاجة كنجي بعض المرات في الليل كنبغي شي حاجة حلوة كناكل هذا واحد هذا المهم بسكويت البنات، كملوا من عقلكم. صافي البنات تما كما كتشوفوا هذيك مالكه وهاد البامبو هادو البنات ال fruits بال fruits، هاد البامبو بنكهه تاع ال fruits. صافي البنات تما هذاك الشوكولا، وهنا البنات ال pistache، الله يعطيهم الخير تبارك الله، ما نساو حتى شي واحد، كل واحد داروا ليه حقه وصوبوا الخواطر لكل شيء. المهم كل واحد داروا له حقه، كل واحد خد اللي قسم ليه الله. وهنا البنات واحد الغاسول هذا كنت البنات شفته واحد المرة وكنت بارطاجيتو، جابتو لي مرت خويا. هذا واحد الكريم البنات ديال الليل، هذا كريم ديال الليل، يعني كديريه غير بالليل. يعني ديك الخنشه عامرة البنات بهذا سميتو. هذه واحد الصابونيه حتى هي صابونه ديال العنبر، زوينة الصراحة البنات، فيها مهم 98%، ما عرفتش المهم ديالاش حيت انا دابا كنمونطي الفيديو وكنشوف حيت باقي ما استعملتهاش. وهنا البنات القهوة راني كنت حليتها، راه ماشي غير هذيك القهوة راه كنت حليتها، عطيت العكوسي والوستي حتى هما القهوه. هذا البنات واحد السيرام ديال الوجه، سيرام ديال الوجه حتى هو. وهنا البنات واحد ال fond de teint زوينة الصراحه، راه هنا حليتها، راني كنت شفتها البنات باش نشوف اش زعما واش هو هذاك اللون. شوفوا البنات غير ال fond de teint كي داير، زعما راه زعما qualité زوينه، وعنده حتى هو بحوايج وخلاها مولاها. عنده هذيك البوشيطه كديري فيها ال fond de teint وصافي كما كتشوفوا. انا البنات غير شاركت معاكم، كل واحد عنده خيره، كل واحد عنده رزقه، وربي اللي كيرزق. الا عطاك شي واحد راه كيكون ربي غير سبب، ربي اللي كيرزق، الله يرزقنا ورزقكم ويعطينا حسن الخاتمة كاملين يا ربي، والله يرزقكم كاملين البنات. انا بزاف الحوايج زعما ما شاركتش معاكم. هذه واحد fond de teint la marque زوينة ديال Garnier bébé، كما كتعرفوا bébé، هذه هذا fond de teint Garnier حتى هو. هذه واحد ال palette ديال الماكياج، واخا ماشي انا ماشي من النوع اللي كندير الماكياج زعما بزاف، كنديرو بعدا ملي كيكونوا المناسبات. وكانت سولتني مرت خويا شنو هما الالوان اللي كيعجبوني، وصافي انا كنت بروبوزيت عليها وجابت لي الالوان، شكرا لها بزاف. وهذا ال paquet ديال هاد القرعة ديال المسكره كبيرة البنات، قرعه ديال المسكه. صافي وهنايا البنات راكم عارفين السقاطه. وهنايا واحد جوج بارفانات البنات، ريحتهم فنه كتحمق. هذه اميره العرب كما كتشوفوا راه معروفة البنات اميره العرب. وواحدة اخرى البنات هي الريحة ديالها زوينة ديال هاد الوقيته زعما تاع فصل الربيع وفصل الصيف. وشكرا، كانوا هادو البنات هما الهدايا شاركتهم معكم بكل حب. كنتمنى ان شاء الله تعجبكم هاد la vidéo ويكون خفيف وظريف على قلوبكم. كما كنقول لكم دائما، غير ما بغيتش البنات نغفل ونغبر على القناه، قلت نحط كاع داكشي حيت كما كتعرفوا مع السفر والطريق وكنجي البنات وكنمشي عند خالتي كنكونوا معروضين وداكشي يعني. ما كنجيش للدار باش نقدر ندير معكم les فيديوهات، ولكن قلت هادشي اللي كتاب غنشاركو معكم. كنقول لكم البنات مع السلامه، ونتلاقاو في الفيديو القادم ان شاء الله.